أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحده لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسوله رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين